قصة امرأة متكبرة ومزرورة ارتكبت عن عمد العديد من الذنوب في حق طفلة بريئة، حتى أن هذه الطفلة اشتكت إلى الله بالدعاء والبكاء، واستجاب الله دعاءها الذي اخترق السماوات، وأرسل عقوبة شديدة على تلك المرأة، حيث جعلها تدفع الثمن عبر آلة الغسيل. دعونا نروي لكم هذه القصة المؤلمة. حدثت هذه القصة في منطقة صغيرة في إحدى القرى، كان يعيش فيها رجل وزوجته الفقيران، ولهما ابنة واحدة تدعى سبر. كانت سبر فتاة متدينة جدا وحافظة القرآن الكريم. عملت والدتها بجد وكد لتعليمها وحفظها للقرآن، حيث لم يكن لديهما المال الكافي لإرسالها إلى المدرسة، لكنها حرصت على تعليمها العلوم الدينية. أما والد سبر فقد كان مدمنا على المخدرات، ووالدتها كانت تغسل أواني الناس لتؤمن قوت يومها. ما كانت تعطيهم الناس من طعام كانوا يأكلونه، وكانوا يرتدون الملابس القديمة التي تعطيها لهم الناس. كان بعض الأغنياء يتعاطفون معهم أحيانا ويعطونهم طحينا أو بعض المؤن، لكن عندما كان والد سبر يعود إلى المنزل كان يسب والدتها ويهين سبر قائلا: ما هذا المعروف الذي تقومين به؟ في أحد الأيام أعطى شخص ما لوالدته سبر بعض المؤن، ولكن في الليل جاء والد سبر وأخذ تلك المؤن وباعها لشراء مخدرات. وعندما استيقظت الأم والابنة صباحا وجدت أن المؤن قد اختفت، وعندما علموا أن الأب قد باعها لشراء مخدرات بدأتا في البكاء. قررت والدة سبر الصبر وخرجت العمل. أثناء عودتها من العمل تعثرت وسقطت على الأرض وأصيبت بجروح في رأسها وجسدها. نقلها الناس إلى الطبيب حيث تم علاجها وعادت إلى المنزل، لكنها لم تعد قادرة على العمل بعد الآن. وفي المساء عندما عاد والد سبر المدمن إلى المنزل بدأ يسخر منها قائلا: ماذا حدث لك؟ كنت تعتمدين على نفقاتي، الآن من أين سأحصل على المال لشراء المخدرات؟ بدأت والدة سبر في البكاء وقالت: بالله عليك لا تخبرني بأخبار سيئة. فأجاب والدها: حظنا جيد، صديقي أخبرني أن هناك امرأة ثرية في المدينة المجاورة تحتاج إلى فتاة تعمل لديها في المنزل، حيث إنها تعمل في المكتب. أدمعت عينا والدتي سبر وقالت: لن أفعل هذا أبدا، لن أرسل سبر إلى أي مكان. عند سماع هذا ضربها والد سبر بشدة وقال بغضب: من تظنين نفسك لتمنعيني؟ هذه ابنتي وأنا أقرر أين أرسلها، ما مشكلتك في هذا؟ جهزي سبر صباح الغد، سأذهب بها إلى منزل تلك السيدة الغنية حتى يتسنى لنا دفع نفقاتنا وأيضا تلبية حاجتنا المخدرات. بشق الأنفس طلع الصباح. بدأ والد سبر بالصراخ في المنزل: استيقظوا يا أيتها الأم وابنتها، كيف تنامون كأنكم لا تملكون هما في هذا العالم؟ ألم تعلموا أننا سنذهب اليوم لنسلم سبر إلى السيدة؟ استيقظت الأم والجائعة سبر وخرجوا مع والدها. عندما وصلوا إلى منزل السيدة رأوا أنه قصر ضخم. دقوا الجرس وفتح الخادم الباب ثم دخلوا إلى الداخل. قدم والد سبر نحو السيدة وقال: يا سيدتي، ها هي ابنتي مستعدة لخدمتك. نظرت السيدة بغطرسة إلى سبر ووالديها مرة واحدة ثم قالت: هل ابنتك حساء؟ ألا تستطيع التحدث؟ سارعت والدة سبر بالرد: لا يا سيدتي، ابنتي ذكية جدا وهي أيضا حافظة للقرآن وتستطيع التحدث جيدا. ردت السيدة: حسنا، لا تتحدثي كثيرا. إذا كانت لا تعرف كيف تتحدث سأعلمها كيف تتحدث بشكل صحيح. ثم قالت السيدة لوالدي سبر: ماذا تفعلان هنا؟ اذهبا من هنا وسأرسل راتبكما بعد الشهر. لا تأتيان هنا كثيرا لرؤية ابنتكما أو زيارتها، فهذا يزعجني كثيرا. قالت والدة سبر: يا سيدتي، هل يمكننا أن نأخذها في الأعياد؟ فردت السيدة: في الأعياد يكون المنزل ممتلئا بالضيوف وأنت تطلبين أخذها؟ هذا مستحيل، ولا يمكنها الحصول على إجازة. سأرسل راتبكما بعد الشهر ولا تأتيني هنا مرة أخرى. خرج والدا سبر من المنزل، وفي الطريق قالت والدة سبر بقلق لزوجها: أشعر بالخوف من هذه السيدة، تبدو خطيرة جدا. رد والد سبر بغضب: أنت دائما تشكين في كل شيء، لماذا ترين الشر في كل الناس؟ كل شيء سيكون على ما يرام. دعينا نعود إلى المنزل الآن. في تلك الأثناء بدأت السيدة تتحدث في الهاتف قائلة: يا إلهي، هؤلاء الخدم شيء عجيب، لا أستطيع أن أتناول طعاما أو شيئا من صنعهم دون الشعور بالغثيان، ولكن ماذا نفعل؟ نحن مضطرون للتعامل مع هؤلاء الفقراء لأننا لا يمكننا الاستغناء عنهم. كانت السيدة على الهاتف تقول: لقد وظفت للتو خادمة جديدة
وأنت تعرفين أنني أعرف كيف أعلم، وأيضا كيف أستخرج العمل منهم. هؤلاء الناس يحتاجون فقط إلى بعض الضغط لإبقائهم تحت السيطرة. في هذه الأثناء جاءت سوبر تحمل كوبا من الماء. وضعت السيدة الهاتف بتكبر وأعطتها سوبر الكوب. نظرت السيدة إليها بغضب وقالت: هل أنت حرصة؟ ألا تستطيعين التحدث؟ وفي المرة القادمة هدمي الكوب بطريقة محترمة. لا يجب أن أكرر هذا الأمر مرة أخرى. ابربي عن وجهي واذهبي ونظفي الغرفة الأخرى. لكن تذكري، هناك أشياء باهظة الثمن تفوق قيمتها قدراتك. احذري أن تكسر أي شيء وإلا سأحطم رأسك. قالت سوبر بخوف: نعم سيدتي. وهي تهم بالمؤثرة نادتها السيدة مرة أخرى: ألم يخبرك أحد أن عليك إعادة الكوب؟ هل سيأتي والدك لأخذ هذا الكوب؟ ألا تملكين أدبا؟ ثم سألتها: ما اسمك؟ أجابت سوبر. فقالت السيدة: اسم جميل، لكنه لا يليق بك. ماذا لو أعطيتك اسما جديدا؟ ما رأيك في أن جاهزة أو الكروية؟ سأقرر لاحقا. الآن اذهبي وتذكري، لا تلبسيني على داخل المنزل. إذا رأيتك مرة أخرى تلبسينها فسأضربك بها على رأسك. وفي هذه الأثناء كانت والدة سوبر تشعر بالخوف، وقالت لزوجها: يا والد سوبر، أنا قلقة جدا على ابنتنا. فرد والد سوبر: إما لا تصدر ببالك هذه الأفكار السيئة. فقالت: أنت لا تهتم إلا بمخدراتك، لا يهمك أمر ابنتك، لقد أصبحت أعمى تماما. فغضب وقال: لا تتجرئي على رفع صوتك وإلا سأضربك هنا بالحذاء. بكت الأم وقالت: هل تعرف غير ذلك؟ في الجهة الأخرى، عندما ذهبت سوبر لتنظيف الغرفة الأخرى، وجدت كثير من النقود متناثرة على الأرض. خافت سوبر بسرعة وأخذت النقود ووضعتها في أحد أدراج الطاولة. فجأة ذهبت السيدة بسرعة وفتحت الدرج ورأت أن النقود لا تزال في مكانها، ومع ذلك لم تترك السيدة غرورها وكذبها. قالت: لماذا لمست النقود؟ لقد رميتها هنا عمدا لأرى إن كنت ستلمسينها أم لا. ثم أمسكت بذراع سوبر وقالت بغضب: لماذا لمست النقود؟ أجابت سوبر مرتجفة: كنت أنظف يا سيدتي فوضعته في الدرج. فقامت السيدة بصفع سوبر على وجهها وقالت: لا تلمسي شيئا مرة أخرى وإلا سأكسر يدك وأعطيك اليد الأخرى لتحمليها. أنا أذهب إلى حفلات كبيرة وألتقي بأشخاص مهمين. هل يجب أن أصبح ممرضتك؟ فعلت هذا فقط لتعليمك الأدب. ثم غادرت السيدة. كانت سوبر منهكة وتعبت من العمل طوال اليوم في المنزل، وعندما استلقت على السرير في المساء بدأت تتذكر حب ورعاية والدتها، وتذكرت حين قال والدها لأمها: أيتها المجنونة، تلك السيدة غنية وستكون حياتنا أفضل. فردت والدتها: لا ابنتي في أمر الدراسة، لا نرسلها للعمل. ولكن والد سوبر أجاب: توقفي عن هذا الغراب، هل ستصبح ضابطة بعد أن تدرس؟ كانت هذه الأفكار تدور في عقل سوبر طوال الليل. وفي منتصف الليل عادت السيدة المغرورة من حفلة، وعند دخولها قالت لفاديميا: اسمع، سيأتي سيدك اليوم. احرص على الذهاب لاستقباله في وقت محدد. وأيضا تلك الفتاة الجاهلة أكملت شهرها. سيأتي والدها لأخذ راتب أطردهم من الباب. إذا دخلوا إلى المنزل فأنت تعرف ما سأفعله بك. لا أحب أن يدخلوا بيتي. ببطء طلع الصباح. وصل زوج السيدة وبدأت تتحدث معه بفرح. جاءت سوبر ومعها الشاي. نظر إليها زوج السيدة الذي كان رجلا بلا شرف من رأسها إلى قدميها وحدق بها بعينيه الكثيرتين. سأل زوجته: من هذا؟ فردت السيدة بغرور: فلاحة. فقال الزوج: نعم، جميع الخادمات فلاحات، لكن لكل واحدة منهن اسم. ما اسمها؟ لم تجب السيدة على هذا السؤال. شرب الزوج الشاي وقال: البنت صنعت الشاي جيدا. فردت السيدة: ليس جيدا إلى هذا الحد، فقط مقبول. في هذه الأثناء كانت سوبر قد وضعت بعض قماش على الأرض وبدأت تكوي ملابس، لأنها لم تكن تعرف كيف تعمل بالطرق الحديثة. جاءت السيدة وهي غاضبة وقالت لها: هل اشتريت طاولة الكي هذه لوالدك؟ أنت تكوين الملابس وأنت جالسة على الأرض مثل الفلاحين. ردت سوبر وهي تبكي: يا سيدتي، أنا معتادة على الجلوس على الأرض أثناء الكي، ولسنا معتادين على الطاولة. قالت السيدة بغضب: دائما ما تبرر بأعذار. وفي هذه اللحظة كانت المكواة موضوعة على بدلة ولم يسترق القماش بعد، لكن السيدة صرخت قائلة: لقد أحرقت بدليتي. ردت سوبر بخوف: يا سيدتي، لم تحترق بعد. صرخت السيدة: هل تعرفين كم كانت تكلف هذه البدلة؟ لونها قد تلاشى بسببك.
قالت سبع: يا سيدتي كان لونها هكذا من قبل. قالت السيدة بهباب: لقد هربت بدليتي، وبدلا من أن تصمتي تثرثبين يجب أن أعلمك كيف تعملين. وضعت السيدة المكوات الساخنة على يد سبع. صرخت سبع من الألم، لكن لم يسمع أحد صراخاتها، ظلت تبكي وتتألم. وفي هذه الأثناء رن جرس الباب. كان والد سبع قد جاء لزيارتها. فتح الخادم الباب وقال: أرجوك دعنا نرى ابنتنا، سنهدئ فورا. لكن الخادم قال: السيدة منعت ذلك، هذه أجوبتكم، لا ترى الآن وإلا ستعرضانني للهبة. في هذه اللحظة جاءت السيدة المتهبرسة إلى سبع وقالت لها: هل ستظلين تبكين وتمسكين بيدك طوال اليوم؟ متى سينتهي هذا التمثيل؟ قلت لك هناك دواء في الثلاجة، ضعيه على يدك. قالت سبع: نعم، سأفعل. فرندت السيدة مقلدة إياها: لا تكوني مثل الممثلات في الأفلام القديمة، اذهبي وضعي الدواء، ثم تقولين أننا لم نفعل شيئا للخادمات. ثم قالت السيدة: أنا ذاهبة الآن، وصديقتي ستأتي معي. عندما أعود لا أريد أن أذهب الوجه الباكي، يجب أن يكون نظيفا تماما. اغسلي وجهك ويديك وكوني نظيفة، رائحتك كريهة حتى عطري لا يستطيع أن يغطي هذه الرائحة. بعد أن قالت ذلك ذهبت السيدة إلى الحفلة. في هذه الأثناء أخذت سبع الدواء من الثلاجة وبدأت تضعه على يدها المفترقة. فجأة دخل زوج السيدة القدر الغرفة. قال لسبع: كيف تركت يدك؟ وبدأ يمسك يدها بذراعها. سحبت سبع يدها على الفور. قال: لا بأس، دعيني أضع لك الدواء. هذه السيدة امرأة سيئة جدا، لقد أحرقت يدك، أليس كذلك؟ ردت سبع: لا، لقد احترقت بيدي، لا بأس. لكنه أصر قائلا: دعيني أضع لك الدواء. شعرت سبع بالقرف من تصرفاته، فهربت من الغرفة وهي تقول: اتركني، دعني أذهب. خرجت سبع من الغرفة مسرعة، فوجدت السيدة أمامها. دخلت سبع غرفتها وهي تبكي. وقف زوج السيدة بشعور من الخزي وقال للسيدة: لماذا أردت بهذه السرعة؟ ردت السيدة: لقد أعدتني تصرفاتك. لحسن الحظ أنني نسيت ملفي في المنزل، وإلا لما اكتشفت ما كنت تفعله. كيف تجرؤ على تحرش بهادمتي؟ إذا فعلت ذلك مرة أخرى فلن أتركك، أنت رجل قذر. بعد ذلك ذهبت السيدة إلى غرفة سبع حيث كانت مستلقية على الأرض. وعندما رأت السيدة المتغطرسة سبع نائمة على الأرض بدأت بركلها بقدمها وقالت: كيف تجرأت؟ بدأت تلقي بشباكك على زوجي. واصلت السيدة التنمر على البنت وقالت: شغلي الغسالة الآن وابدأي بغسل الملابس. ليس لك الحق في النوم، ستعملين في الليل والنهار، هذه هي عقوبتك. جمعت تلك المرأة الوضيعة الملابس ووضعتها بجانب الغسالة. فقامت سبع المسكينة بالصبر والشكر وملأت الماء في الغسالة وشغلت الغسالة وبدأت بغسل الملابس. لم تكد سبع تنتهي من غسل دفعة من الملابس وتبدأ بنشرها على الهبال حتى قالت السيدة وهي تنظر: هذه الملابس ما زالت ملطخة بالبكاء، لا تعرفين كيف تغسلين الملابس، سأريك كيف يجب غسل الملابس. أمسكت المرأة الوضيعة بعصا وبدأت تضرب سبع. ضربتها بوحشية شديدة حتى بدت الطفلة تنزف من جراحها. كانت سبع تبكي وتصرخ: سيدتي، أرجوك لا تضربيني، أشعر بالألم، أنا لم أفعل شيئا. لكن السيدة لم تكن تستمع إلى أي شيء. كان بيدها قضيب حديدي، وحينما اقترب من الغسالة تسرب إليه التيار الكهربائي. تشبثت العصا بيدها وعلقت بالغسالة. كانت سبع تجلس بجانبها وتصرخ وتبكي: أحدهم يوقظ سيدتي، أحدهم يوقظ سيدتي. ولكن لم يكن هناك أحد ليسمع نداء سبع، لأن عصا الله غير مسموع. وقد عاقبت تلك المرأة المتغطرسة على ما فعلت. تجمع الناس بعد سماع صراخ السبع، ولكن حينما وصلوا كانت السيدة المتعجرفة قد ماتت. كانت الكهرباء قد شوهت وجهها بشكل مقزز لدرجة أن من رآها شعر بالقرف، وبدأت تنبعث منها رائحة كريهة. في هذه الأثناء وصل زوج تلك المرأة من المكتب، كما وصل والدا سبع. عندما رأى زوج السيدة المشهد أصيب بالذعر وبدأ يبكي ويصيح لأنه أصبح وحيدا الآن. لم يجرؤ أحد على الاقتراب من جثتها، ولم تكن أي امرأة مستعدة لتغسيلها. كانت جثتها كريهة الرائحة لدرجة أن الناس بدأوا يستغفرون الله. حينها قال له صديقه: اذهب إلى إمام المسجد القريب واطلب نصيحته. راح إلى إمام المسجد وروى له القصة كاملة. زوجتي ماتت بسبب صاعقة كهربائية وجثتها ملتصقة بالغسالة. الناس يخافون النظر إلى وجهها بسبب التشوهات، ولا أحد يقترب منها بسبب الرائحة الكريهة. ماذا أفعل؟ فقال إمام المسجد: عودي إلى المنزل، سأذهب بارك لي على أمي. عندما وصل إمام المسجد ورأى الجثة شعر بالاشمئزاز،
فسأل عن الفتاة الجالسة بجانبها تبكي، فقالوا له إنها سبا، فسألها عما حدث، فروت له القصة كاملة وهي تبكي. عندها دمعت عينا إمام المسجد وقال: هذه المرأة لا تستحق المغفرة، كان عليها أن تخجل مما فعلته بهذه الطفلة البريئة. ثم التفت إلى زوج المرأة وقال: أنت شريك في الجريمة، بل أنت المذنب الأكبر. ماذا فعلت هذه الفتاة المسكينة؟ لقد هدمت بيتك، وما كان مكافأتها سوى العذاب. يجب أن تدفن هذه المرأة بدون غسل ولا كفن. وفعلوا كما قال، أخطروا جثتها ومعها الغسالة إلى المقبرة، وبدأوا بحفر حفرة فيها عاصفة قوية مع أمطار غزيرة ورياح عاتية. ابتعد الناس خوفا، لكنهم كانوا مجبرين على الإصرار في دفن الجثة بسبب الرائحة الكريهة. وبعدما انتهوا، عاد كل واحد إلى منزله. فيما بعد، جلس زوج السيدة وطلب المغفرة من سبا. سقط على قدميها وهو يقول: من فضلك ادعي لزوجتي حتى يخفف عذاب كبرها. فقالت سبا: ما الذي يمكنني قوله؟ عسى الله غير مسموع. أنا أغفر لها، ولكن الله لن يغفر لها أبدا، لأن ما فعلته بي كان خارج حدود التحمل. نحن الفقراء لدينا كروب أيضا. هل الهدم ليس بشرا؟ لم نشتري الفقر بأنفسنا، إنه قدر من الله، هو الذي يؤني من يشاء ويفكر من يشاء. أخذها والداها إلى البيت، وعندما وصلوا سقط والدها عند قدميها طالبا المغفرة وقال: يا ابنتي، أنا الجاني، كل هذا حدث بسببي. لو لم أكن مدمنا ولو كنت أعمل بشرف لما رأيت هذا اليوم. هذا خطئي بالكامل، لكني أعدك من اليوم لن أقترب من المخدرات، وسأعمل بجد حتى أتمكن من تزويجك في بيت كريم.